حضرات السادة المشاهدين، لا أهلا ولا سهلا، فما لي أن أرحب بكم ولا لكم أن ترحبون بي، فلا صباحا خير ولا اليوم بيوم مشرق لنتمناه مسعدا. المهم راه شي واحد ما يبقى في المغرب. انا جيت انا وخوي الكبير من كازا، غنمشي ونشعل. انا عندي 15 ونص. 15 ونص تفكر؟ اه، تنفكر نحرق انا. علاش؟ سول هادو كاملين يقولوا لك علاه كيما يدار شا البوليس جايين يجريو عليك. المهم الوالده مشى فلوس العيد على الحولي على حسابها، خالتي زبيده واش خافي. ايوا تقرا وتكون مستقبل. زوين، انت زوينه، تقرا تولي ان شاء الله طبيب ولا تولي شي حاجه زوينه. غير القرايه كنديروا الصنعه. راني تحرقت اخوتي، راني تحرقت بزاف. كون ما كنتش محروقه ما نخرجش بوجه مكشوف. كنقلب على وليداتي، ولكن على قبل وليداتي ما عنديش المشكل، نسعى عليهم غير يرجعوا ليا، غير يرجعوا ليا. بنتي ادينا، واخا بنتي اللي ديتي ولا هزيتي لي فلوس ماشي مشكل، فلوس الدنيا بنتي ما تعوضكش ليا. الوليدات، واش الوليد عنده 10 سنين كيقول لي ماما هاد المغرب بلاد كحله ما بقى لي ما نعمل فيها. شنو عاد تسنى ما يقول شاب كبير؟ راه بزاف، راه بزاف هادشي بزاف. ما كتلقاش ابسط الحقوق ديال الانسان ما كاينينش. كيفاش بغيتي تعيش؟ شحال صعيبة. اليوم كان نهار يمكن غادي يبقى في التاريخ وما غاديش يتنسى، لأن كتشوف الشباب ديالنا كامل ما بقاش ساخي بينا. كتشوف ولاد بلادك في عينيهم الموت، باغينا يحرقوا. كتشوف الناس غادا صربه صربه، كيفكروش من مورا البحر واش غاديين يبقاو، واش غاديين يوصلوا. شي كيمرض. اجواء صعيبه اليوم دازت، واللي ما شافش هاد الاجواء ما عاش والو. ملي كتسمعك بحال هادشي كيضرك خاطرك بزاف. ملي كتسمع شباب صغار تقولك 15 عام، 10 سنين، 12، 20، 28، كيف ما بغا يكون l'âge ديالو، كيضرك خاطرك. ملي كتشوف دراري شباب مغاربه كيقول لك ما بقى ما يدار وما كاين ما يدار في البلاد، وبصح ما كذبوش. الخبار ديال 15 في شهر 9 اسبانيا والعالم كله ساق لها الخبار، وهنا في المغرب ساقوا لها الخبار ومشاو كيجريو، كلشي طلع للشمال، الزودياكاش منك بوليس منك gendarmes مخازنيه لاما، كلشي تحرك في البحر، كلشي تحرك في الشمال. هادشي كامل عرفوه علاش؟ حيت بغاو يحرقوا والمطالب ديال المواطنين. علاش ما كتسمعوش ليك بحال اللي سمعتوا هذا الخبر ديال 15 شهر 9؟